سلام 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 عليكم، اش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. و la vidéo هذه تلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. فيديو جديد، وصفات جديده، افكار جديده. عندي قداه ما درت لكمش فيديوهات. شجعوني ب abonner وال j'aime اذا جيت خفيفة على قلبكم باش نرجع بفيديوهات بقوه. راح نشارك معكم اليوم زوج وصفات. الوصفة الاولى هي كاطو يجي بنين ما شاء الله بطريقة سهلة وبسيطه، والوصفه الثانية كما راكم تشوفوا راح نشارك معكم لوبيا ماجطو بصل وطوماطيش، تجي ثاني بنينه ما شاء الله، surtout دوكا تجي طرية وتجي ما شاء الله. دوكا حنبدا الوصفة تاعي. اول حاجة حنشاركها معكم هي حندير معكم الكاطو ساهل ماهل، تبغيوه كالومجا، تبغيوه الفطور تاع الصباح خفيف، ما يديش مكونات بزاف. واش فيه الكاطو تاعي؟ عندي جلجلان، عندي ثلاثة حبات تاع البيض، وحده حندير بها la dorure صافي درت وحده زوج عفوا وبياض. عندي la vanille هذه السائله، شوفوا هذه la vanille السائلة تعطي لها واحد الريحة ما شاء الله للكاطو هذا تاعي. هنايا عندي جلجلان ماهوش محمص، دوك نحمصوه نديروه من الفوقه parce que la quantité تاعي قليله، وانتم اذا عندكم شوية بزيادة ديروا في la pâte ولا ديروا لها شوية تاع الكاوكاو يجي ما شاء الله. هنا عندي درت زدت la vanille، بلا ما نساو القرصه تاع الملح. هنا حنزيد ثاني زوج مغارف تاع النشا. النشا تعطي لها طراوه، قد ما يقعد معنا باش ما يبسش يجي بنين، يجي ما شاء الله. هكا دوكا ما بقى لي غير نضرب مليح مليح، نطلع الخليط تاعي بال batteur ولا بالمغرفه ولا نتوما وما كان عندكم هكا. واذا ما عندكمش la vanille ديروا مبشور تاع القارص ثاني يعطي له بنه ما شاء الله. هكا دوكا خلطت الخليط تاعي مليح مليح، دوك ما بقى لي غير نزيد له فنجان تاع الزيت ونزيد نكمل نخلط. وهنايا الحليب انا درت له كاس ناقص دودوه تاع الحليب. هكا نخلط مليح مليح الخليط تاعي. انا ما بغيت لا يتضاعف لي الحجم لا والو، انا بغيت ندخل برك المكونات في بعضهم. ما بقى لي غير نلم بالفارينه حتى تحصل العجينة تشبه العجينة تاع les croquis، تجي هكا طرية كما قلت لكم. انتم اذا عندكم جلجلان ولا الكاوكاو ديروه في la pâte يعطي لها واحد القرمشه ثاني ما شاء الله. وبالنسبة للخميره انا درت paquet واحد برك تاع الخميره يكفيني. هكا مليح مليح العجينة تاعي. ولازم العجينة كما قلت لكم ما تجيش يابسة، تبغي تكون شوية تتلاصق في اليد باش يجي الكاطو تاعنا خفيف. هكا وديما العجينة تاعي ما نشوفش باليد اللي راني نعجن بها، نشوف بيد الاخرى. هكا تزيد تريح شوية حتزيد تشرب وتجيني سوا سوا. هكا دوكا ما بقى لي غير نحل العجين تاعي. انا مانيش راح نلصق زوج زوج، صافي خليت العجينة شوية تكون خشينه باش يجينا الشكل مليح. انا خيرت الشكل هذا وانتم وما بغيتو. شوفوا بعد ما طبعت كاع الكاطو تاعي، هنايا عندي صفار تاع حبه تاع البيض، زدت له مغرف ماكله تاع قهوة ومغرف ماكله تاع الحليب، وندير به la dorure من الفوق يعطي لي واحد الاحمرار ما شاء الله. دوك ندهن كاع الحلوة تاعي ونزيد ندير لها جلجلان من الفوق ونطيبها في ال four درجة حرارة 180. لازم الكاطو تاعي باش نعطي له بنة مليحة لازم يطيب لي مليح مليح ويحمر. هكا شوفوا الكاطو تاعي كيفاه جا، يجي الشكل وذوق ما شاء الله. شهيتكم في الصحة، شهيتكم في الجنة. قادر ديروه يديوه معاه الولاد يقراو ولا الفطور تاع الصباح خفيف ما شاء الله. هكا ودوكا ما بقى لي غير نشارك معكم اللوبيا ماجطو تجي بنينه ما شاء الله. هنا كنت نقيتها وغسلتها مليح مليح. شوفوا منين داك نلقاو هذيك ماجطو تكون بالغة ولا يابسة شوية، هذيك نقشرها ونحي منها الحبات. parce que الطبق هذا يبغي شوية اللوبيا تاعنا تكون طرية. شوفوا هنايا انا حطيت la marmite تاعي على النار تسخن، درت شوية زيت وشوية مارغرين، نتوما ما عندكم ولا اللي عنده سمن ثاني بالسمن تجي بنينه ما شاء الله. هكا خلي الكاسرونه تاعي تسخن مليح مليح، و la margarine تاعي الثاني تذوب كما قلت لكم. هنا نحط طرف تاع الدجاج، بغيتو ديروها بالدجاج نتوما وما عندكم، ولا قادر ديروها ثاني باللحم تجي بنينه ما شاء الله. هكا شوفوا تقلى تاعي الدجاج تاعي عفوا تقلى. وهنايا درت بصله تكون كبيرة ولا زوج صغار. هنا النص تاع البصله النص رابيتو والنص قطعتو. شوفوا هذيك المرابيه تخلي المرقه تجي خاثره، وهذيك المقطعة باش تتقلى لنا مع اللوبيا. انا كيما تعرفوني نبغي البصل نقطعه في الماكلة، ما نبغيهش مرابي. هنا درت شوية قزبر شوية راس الحانوت، وكيما شفتوا مع الاول شوية تاع القرفه، وندير شوية تاع الملح. الملح ما نكثرش، اي حاجة نطيبوها تكون خضراء كيما السلق كيما الحوايج الخضراء تطلق من بعد الملح تاعها صافي، ما تكثرولهاش الملح باش ما تجيكمش مالحة. même مع الاول كي طفيو عليها تشوفوا تبان لكم مسوسه شوية، من بعد كي تزيدوا تذوقوها يبان باللي الملح تاعها. شوفوا البرمة تاعي بعد ما تقلات لي مليح مليح، نضيف اللوبيا تاعي، ما نزيد لا ما لا والو، نقص لها ونخليها تتجمر وتطيب في خاطرها. انا حنزكيها بالبيض، عفوا بالبطاطا، نقلي البطاطا ونضيف معاها، وانتم اختياري كان بغيتو تزيدوا معاها البطاطا ولا ديروا لوبيا برك، اختياري نتوما وما بغيتو. انا بغيت نزكيها برك بالبطاطا. هكا نخليها تطيب في خاطرها. واذا كانت اللوبيا تاعكم من النوعية اللي ما تطيبش زيدوا لها كاس تاع الماء. شوفوا البطاطا هنايا انا قليتها، البطاطا كيما تاع الكباب. وهنايا طوماطيش تاع الحبة انا ما عنديش، زدت لها مغرفه تاع طوماطيش تاع البطاطا، ذوبتها في شوية ما وزدتها. هي تتندار بالطوماطيش تاع الحبة، وانا كيما عنديش درت لها طوماطيش تاع البطاطا. هكا. والفلفل ثاني انا قليته، والفلفل ما طيبوهش معاها يعطي لها واحد ال goût. هكا هنا زدت كاس ما باش طيب لي ثاني البطاطا، ما كانتش طيبة كنت درت لها نص طياب، خليتها تتجمر في خاطرها تجي بنينه ما شاء الله. شهيتكم في الصحة، شهيتكم في الجنة. سلام.